السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذه الطبقه ديال الرفيسه العاميه اللي كيجي على هذا الشكل. في الحقيقه كيصلح في هذه الاجواء ديال البرد، يعني كيسخن بها الواحد. فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم ولا لايك ديالكم، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. دابا ان شاء الله غندوزو مع الوصفه. فهنا عندي شويه ديال العدس، عندي شويه هنا ديال الفول كما كتشوفوا. فهذا اللي بغى يديروا، اللي ما بغاش بلاش. انا غادي ندير شويه ديال العدس ديال الحلبه. هنا غادي نغسلهم مزيان، تقريبا واحد 3 المرات غادي نغسلهم. من بعد غادي نديرهم هنا في طنجره اولا في كوكوط. فانا هنا كان شويه الوقت معطل فاضطريت نديرو في كوكوط. انا غادي نزيد البصله مشلضه، نزيد قبطه ديال المعدنوس والقزبور مخلطين، غنزيد واحد 3 الحبات ديال المطيشه. هنا غادي نزيد 2 المعالق ديال السكنجبير، وانتم ديروا وحده كبيره، انا درت هنا 2. هنا غنزيد معلقه ديال الخرقوم اولا الكركم. غنزيد الملحه، يعني معلقه ديال الملحه، انا درت هنا 2 صغار، نتوما ديروا وحده. المهم هنا كتبقى على حسب يعني الكميه شحال فيها. هنا درت 2 معالق صغار ديال الفلفل الاحمر اولا التحميره، وغندير نص معلقه ديال الفلفل الاسود اي البزار، ومعلقه كبيره ديال الكمون. انا غادي نزيد الزيت اللي غادي تكفيني، وغندير 2 حبات ديال الثومه اولا فصوص ديال الثوم. هنا من بعد غادي نضيف الماء اللي غيكفيني كامل انه باش غادي طيب لي هذيك يعني باش غيطيب لي كل شيء. وفي نفس الوقت باش غادي هكا نبغي نسقي الخبز باش هكا يكفيني. هنا صافي سديت عليها خليتها غادي طيب. انا من بعد ما دازت واحد تقريبا 20 دقيقه بحال هكذاك، من بعد ما لقيتهم انا قلبتهم لقيتهم يعني داكشي الفول والعدس هذا طابو. زدت لهم نص معلقه ديال السمن، ودرت لهم واحد الفلفله حاره، وغنزيد شويه الماء لانه بان ليا ناقص شويه. غادي نضيف مزال شويه ديال الماء. انا درت هنا الماء اللي كيكون هذا مغلي صافي. هنا من بعد ما طابت فغادي نزيد واحد شويه ديال زيت الزيتون، يعني من بعد ما طابت ديك الفله غنزيد واحد شويه ديال زيت الزيتون. هنا في هذه الاثناء غادي ناخذ الخبز اللي كيكون بايت، يعني ماشي ديال نفس النهار، حيت ديال اللي كيكون بايت كيجي فيه زوين، والخبز ديال الزرع يعني ماشي ديال الفورص. هنا كما كتشوفوا فراه غادي نقطعو هنا كامل، غندير فيها كنقطعو طريفات صغار. ايوا باش ما كان ديال الزرع يكون احسن، اما ديال الفرص ما كيجيش فيها زوين. هنا صافي غنبدا نسقي في هاد يعني داك الخبز غادي نسقيه مزيان ولا غنسقيه مزيان. صافي كان هذا هو الطبق ديال اليوم. فكنتمنى ديال الاعجاب ديالكم. فكما كتعرفوا في هذا الوقت هذا ما كيصلح غير كيصلحوا غير دوك الوصفات اللي تيكونوا سخان. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. وهنا دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.